سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بالف خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. معاكم من يسر ميك اب ارتست. دونك اليوم رجعت لكم فيديو جديد باش نعملوا اللوك هذايا، نتعلموا مع بعضنا خطوه بخطوه كيفاش نعملوا اللوك هذايا. دونك فكره الفيديو المره هذه مميزه شويه، حبيت نعطيكم اسعار المكياج بالضبط، اسعار كل المنتجات اللي استعملتها في الفيديو هذايا، وفي الاخير نعطيكم مجموع التكلفه الكل، يعني مكياج كيما هكا، مكياج ثقيل، مكياج سهرة قديش ينجم يتكلف لكم بالضبط. دونك باش تصدموا، يظهر لي برشا فيكم باش يتصدموا، برشا استانسوا بالاسعار الخياليه بتاع المكياج، وبرشا مازالوا ما يعرفوش. مثلا كي باش يمشيو الميك اب ارتست يقولوا لها اعملي لنا المكياج نتاعنا، يستغلوا الاسعار، يقولوا شبيه الثمن نتاعها ياسر غاليه، ما نهونجوا فلوسي لها درجه، والا نمشي نشري المكياج نتاعي يتكلف لي ارخص ونتعلم ونعمل وحدي، وفي الاخر يتفاجئوا انه سعر الميك اب ارتست يدوب يكفي باش يشري فاونديشن ويشري كونسيلر، ويمكن يزيد عليهم البودرة الشفافة اللي تثبت الدنيا هذه الكل. ما غير ما نطول عليكم برشا ونكثر برشا في الحديث، باش نخليكم تكتشفوا خطوة المكياج هذه، وخاصة تكتشفوا سعر المكياج بالضبط، وان شاء الله الفيديو يعجبكم. باش نبدا اول حاجه برسم الحواجب، باش نستعمل الباليت هذه من ميك اب اتوليه اللي هي ماركه بروفيسيونيل، وسعر الباليت هذه 26 يورو. ونرسم حواجبي كيما العاده، نبدا من الاخر، نحط المنتج ومن بعد نمسح بشويه بشويه للقدام. ديما نحاول انه الطرف القدامي الامامي هذا يكون اخف برشا اللون نتاعو من الطرف الاخير، لانه عاده ديما حاجبنا من الاخر فيه اكثر شعر وكثيف اكثر من الامام اللي هو هذا. دونك هذا بالنسبه للحواجب. باش نجي ننظف الحواجب نتاعي، باش نستعمل كونسيلر هدى بيوتي اللي السعر نتاعو 30 اورو. دونك هذا ب 30 اورو، تصدقوا يوفى ليه، جربته يوفى ليه. صحيح التغطيه نتاعو كامله، اما كميه حسيتها شويه. دونك باش ناخذ بالفرشه هذه اللي هي من ميك اب اتوليه نمرو 8، نجي ننظف اطراف الحاجب بالطريقه هي. ديما نستخدم راس الفرشه، يعني هذا باش يعطيني حاجه سمحه احنا نقولوا سمحه يعني مزيانه، ونضيفها بالكدا بالكدا، ونحاول انه الطرف يكون مايل، يعني هكا ما نستعملش الطرف وهو عمودي على البشره، شي يجيني مستقيم ويسهل عليا التنظيف. نستعمل توا البرايمر باش نهيئ البشره نتاعي للمكياج، وباش نصفي لي بور المسام نتاعي المفتوحين. دونك باش نستعمل البرايمر هذا من ماك اللي السعر نتاعو انا كل شيء كتبته في الورقه اللوطه، دونك على هذاك انا نقرا من غادي. دونك السعر نتاعو 21 اورو، هو حاجه مش رخيصه. باش ناخذ الكميه هذه تكفي الزاويه هذه. دونك انا بنستعمل كامل هنا، وما نستعملش برشا، معناها قطره كيما هكاك تكفيني اني نوزعها على المنطقه هذه الكل، على خاطر اذا كان نعمل كميه كبيره من بعد تظهر الطبقه تحت الفوندوتان وتقيم لي الفوندوتان نتاعي. دونك لازم فريمون الطبقه تكون طبقه شفافه وصغيره على الاخر. كفوندوتان باش نستعمل الفوندوتان هذايا اللي نحبه برشا من جيفونشي، ديجا مازال فيه شويه ما يبان لكمش، ماتيسيم فيلفيت يلا، والسوم نتاعو 53 اورو، ياسر غالي. وباش نحطوه باستعمال اسفنجه ونطبطبوه بالطريقه هذه على الوجه ونوزع. ديما كي نطبطب ونهز ايدي، نطبطب ونهز ايدي، ما نعملش هكا. فما برشا يغلطوا يطبطبوا هكا، دونك ينحوا الطبقه يجبدوها، الطبقه ما تجينيش متوازيه اذا كان نعملوا هكاكا. دونك ديما لازمني الطبطبه تكون هكا، تك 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 من غير ما نجبد.
من بعد ما وزعت الفوندوتون تاعي على وجهي الكل باش نرجع نستعمل لونتيسير نتاعي من هدى بيوتي. خليت الكميه الصغيره اللي حطيتها فضلت لي من حواجبي بالطبيعه ما نفست حتى شيء، باش نزيد عليها كميه واحده اخرى باش نستعملها على الهالة السوداء. باش نحط بالطريقه هذه باستعمال فرشه، من بعد نوزع باستعمال الاسفنجه. كونسيلر هدى بيوتي راهو كونسيلر قوي، يعني التغطيه نتاعو كامله، يعني تحسوه حاجه غليظه ماهوش خفيف. اذا كان تحبوا تخففوه لازمكم تستعملوا معاه مثلا الفوندوتون تاعكم باش يخفف لكم شويه، لكن هو كما تشوفوا دونك ياسر يعطي تغطيه. باش نزيد نحط شويه على المناطق اللي نحب نضويهم في وجهي. ونرد بالي ما نخليهش يشيح، خاطر يشيح ليه دونك باش نحاول اني ندمجه فيسع فيسع. ديما نخلي المنطقه هذه اخر حاجه ندمجها، ندمج قبل الاطراف هذوما. علاش؟ باش اللون نتاعها يقعد، خاطر شمال ويشيح يلصق اكثر في البشره، دونك اللون نتاعو يقعد، خاصه بالنسبه للي عندهم برشا هالات. ديما من المستحب انه يخلوا المنطقه هذيك اخر حاجه باش تعطيهم اكثر تغطيه. ديما نوسع بالي في الاطراف هذوما باش ما يخلقش خط ما بين الكونسيلر لونتيسان والفوندوتون تاعي. نتعدى توا الكونتورينغ وجهي، باش نعمل الكونتورينغ مش قوي برشا، دونك باش نستعمل الباليت هذه من ماك اللي هو باليت كريميه، يعني ماهيش باليت بودر. دونك هذه نستعملها قبل ما نستعمل البودر، باش نختار نخلط شويه من بين اللون هذا واللون هذا وشويه من اللون هذا. نبدا اول حاجه بخشمي، شمالكم تكون الخشم نتاعكم مكركب اكثر من الجهه هذه. باش تغطيو التكركبه هذيك لازمكم تحطوا اللون الغامق لهنا، كما تشوفوا يطلع اكثر في الخشم. من بعد باش تجودوا شويه في الخشم نتاعكم، تعملوا في اطراف الخشم من فوق. طيب اذا كان لقيتكم ياسر تحبوا تعرفوا اكثر تفاصيل على كونتورينغ الخشم، نعمل لكم فيديو مفصل اكثر اذا كان تحبوا. بعد الخشم باش نتعدى للخدود، باش نجي نهز شويه الخدود نتاعي بالطريقه هذه. ديما عمري ما نهبط اللوطه كيما هكا، ديما نحاول اني نطلع الفوق باش نخرج عظمه الخد اكثر. مش حلو الوجه الطايح برشا، يجيو يعملوا الكونتورينغ من فوق ويهبطوا به هيك اللوطه، دونك يطيحوا في الوجه نتاعهم. لا انا نحب نهز الوجه نتاعي الفوق ونهز خدايدتي الفوق. ديما كي نحط بالطريقه هذه، يعني نحاول اني ندمج وانا نحط باش ما نعملش خط قاسي، والبلندنج من بعد الدمج نتاعو يصعب عليا. نجي نعمل شويه لهنا وشويه نرفع الوجه. بالطبيعه ما ننسيش الجبهه. عبار انه ينحف لي في الوجه نتاعي ويحدد لي الوجه نتاعي، الكونتورينغ باهي انه يسخن الطن، يعني ما يقعدش الطن نتاعي الكل ابيض، دونك هيك تحسوا فيه سخانه شويه روح هكا ماهوش مسطح كي العود بيضاء. دونك نبدا في الدمج ديما كل شيء عن طريق الطبطبه، دونك حتى في الدمج نتاعي نطبطب.
ليه يختفي اللون. هنا نطبطب حافة الاسفنجة ونحاول اني ما نوزعوش بطريقة تخليه يهبط لي ياسر اللوطة ولا يدخل لي ياسر في الهايلايت. سياسة بسياسة ما يجري ورايا حق. نتعدل الخدود وندمج ديما للفوق ما نهبطش اللوطة. مش مشكلة هنا تشوفوه قاسي شوية من بعد خاطر باش نحط فوقه البودر وكل باش يختفي. باش نحل شعري ونكمل الجهة هذه. ولا هيك نكونوا كملنا الكونتورينغ. باش نتعدى للتثبيت باش نستعمل بودرة التثبيت هذه من ميك اب فور ايفر. السعر متاعها 36 اورو. دونك باش ناخوها هي وفرشة كبيرة كما هيك. نبدا اول حاجه بتحت العينين. اذا كان حسيت اللي تحت العينين خطط لي شويه دونك نهزو شويه بالبودر بالبودر نهزو شويه بالاسفنجه. ومن بعد نحط عليه البودر نتاعي. ونواصل تثبيت التم تاعي الكل. بالنسبه للبودره هذه بودره شفافه دونك حتى اذا كان حطيتها على الكونتورينغ نتاعي ماهوش باش يفتح. تو باش نتعدى للباليت نتاع الكونتورينغ اون بودر هذه من كات فون دي. باش نستعمل اللون هذايا. سعر الباليت 46 اورو. نجي نثبت به الكونتورينغ كريم نتاعي. نعمل تشريشة صغيرة في البقايع اللي حطيت فيهم ديجا الكونتورينغ نتاعي. تو نستعمل اللون هذايا الفاتح وننظف به شويه من هنا. منخليش ابيض برشا بالطبيعه. باش نتعدى للبلوش والهايلايتر من باليت بيكا. دونك باش نستعمل من نفس الباليت. جا احنا صرفنا برشا فلوس دونك مش لازم نستعمل بلوش وحده وهايلايتر وحده. الباليت هذه ياسر حلوه وريتوها برشا في الفيديوهات نتاعي. السعر نتاعها 69 اورو. ياسر غاليه تتسمى راهو اما لكن فيها ما تستحقوا. دونك وتكفيكم تشدلكم بالكدا وخير من اللي تشركوا الواحد وحده على خاطر اذا كان باش تشركوا الحاجه وحدها باش تكلفلكم اكثر برشا. باش نحط الهايلايتر نتاعي شويه لهنا بالطريقه هذه. وان نستعمل صوابعي فما شكون يحب يستعمل فوشة ينجم نستعمل فوشة. وبالنسبة للبلاش باش نستعمل الفوشة هذه ونخلط ما بين اللون هذا واللون هذا. بالطبيعة نجموا تنقصوا في الكمية اذا تحبوا. انا يعجبني البلاش كي يبدا قوي مع المكياج. نحب زيادة على الخشم. باش نتعدى توا على العينين. كما تشوفوا حطيت لي باتش هذوما باش يجيني المكياج نتاع العينين نظيف. وحطيت نقطتين كونسيلر لهنا. هنا دمجتها سايي. لهنا نكمل ندمجها بصبعي نفس الكونسيلر اللي استعملته. ما نستحقش اني نستعمل برايمر ولا حاجه اخرى. قبل ما لصقتهم هذوما حطيتهم في يدي ونحيتهم دونك باش يتنحالي منهم ماكسيموم نتاع كار باش من بعد ما يجيبنيش طبقه الفون دو تام تاعي. وتوا باش نستعمل الباليت هذه من Urban Decay اللي هي بورن
Born to Run. والسعر متاعها هذيا 49 اورو. دونك نبدأ باللونين هذوما، دونك البني الفاتح والبيج باش نخلطهم مع بعضهم ونستعملهم كلون انتقالي على الكريس. نبدأ نبني بشوية بشوية تدرج الالوان متاعي، وباش نعمل لوك هكا شو يعني ساخن. نحب حاجة مزيانة وليلية تاع الليل يعني تاع سهرة. ديما نوصل الدمج متاعي لهنا باش يجيني حلو، باش ما تجيش العين ياسر مجبوده للبرا. دونك ندخل الفرشه متاعي وندمج حتى لهنا من غير ما نوصل برشا لخط الحاجب. ريتو لهنا نقف، ما نوصلش هكا، ما نطلعش برشا. كل مره نفس راني نفس اللون، كل مره نزيد كميه صغيره. دونك باش نبني اللون متاعي شويه بشويه، وديما ندمج. وديما كي نطلع الحاجب نطلع بفوشة نظيفة، يعني ما نحطش اللون ونحط تحت الحاجب ديريكت، لا، تبدا الفوشة نتاعي نظيفة ونبدا حطيت اللون الكل لهنا. من بعد باش نطرحه شويه والفوشة تبدا سي ديجا كملت المنتج اللي فيها الكل. نجي ندمج بشويه بشويه تحت الحاجب باش نموه اللون متاعي. تو باش نجي نسخن المرا متاعي شويه باش نستعمله هو مع شويه برتقالي. ريتو كيفاش نحاول اني نتذكر على اللون، نحاول اني نخلق برشا الوان من لون واحد ونعمله درجات. سينو باليت واحده ما تكفيكمش اذا كان باش تلوجوا على برشا الوان وبرشا درجات نتاع لون واحد، ترى صدركم تستعملوا في برشا باليتات. ريتو اللون الاول حطيته لهنا، اللون هذا هبط به تشيشه، ما نحطش الالوان فوق بعضها، نحب يظهر التدرج. دونك نجي تحته بتشيشه نحطه وكيف كيف من الجهه هذه، وكي تبدا الفوشه متاعي نضافت نطلع الفوق. نتعدى للون المرا البني المستحمر هذا، ناخد منه كميه صغيره نبدا بها، نحطها على الحافه ونوصل بها لخط الرموش. دونك الاخرين ما وصلتش بهم، من هنا نوصل به اللون هذايا. تعدل العين الاخرى نفس الحاجه. تو باش نبعد ناخذ اللون هذايا فوشه نوعا ما مسطحه، مش مسطحه برشا، ونحطوه على الجفن المتحرك اللي هو لهنا اول العين. شوفوا باش نعطيكم استيوس، كي نحب اللون متاعي يجيني قوي نشد الفرشه في اول الفرشه، دونك باش ننزل عليه مليح والضغط متاع الصوابع يكون اقوى. كي نحب نخف يدي باش ندمج نشد الفرشه من تالي، هكا يدي تكون خفيفه ويتطرح اللون لهنا. نرجع كيف كيف للعين هذه بنفس الطريقه، نحط الجفن المتحرك ونرجع فوش الدمج وندمج اللون متاعي لهنا. اذا نحسو نقص دونك ديما نجم نزيد عليه. باش نتعدى للماع باش نحطو وين حطيت انا توا اللون البرونزي هذايا متاعي. دونك باش نستعمل اللون هذايا من ميك اب فور ايفر، السعر نتاعو 26 اورو. فوالا لونه ياسر ياسر حلو، ناخد كميه صغيره على الخطا ونضغطها على البلاصه اللي نحب عليها. فوالا اللمعه ياسر ياسر حلوه. ندمج جست الاطراف شويه، نحاول اني ما نمسش برشا اللون نتاعي على خاطر هما لا هي لمعه دونك اللي هي ما تطير
الى من بعد وقت اللي باش نجي نفيكسيها. دونك ماذا بيا تشد لي اكثر وقت قبل ما نعمل الفيكساتور متاعي. باش نرجع للهايلايتر ونحط شويه هايلايتر على مدمع العين. دونك مشيت كيما تشوفوا عملت اللايلاينر نتاعي ورجعت لكم على خاطر ما نجمش نعمل والمرايه بعيد عليا برشا قدامي غاديكا. لازمني نقرب باش نجم نعمل، لكن عندي برشا فيديوهات نوري فيهم كيفاش نعمل لايلاينر اذا كان تحبوا تعرفوا كيفاش بالضبط. توا باش نستعمل الرموش نتاعي اللي هما من الماركه نتاعي، مالوغوزمون ما عادش ديسپونيبل بور لو مومون، ان شاء الله حتى يجي ستوك الجاي. وباش نستعمل ريفيرونس هذه اللي هما كبار. دونك اللوك نتاعنا اليوم قوي شويه. باش ناخذ الرموش لازمني ديما المرايه اللوطه وانا مسكره عينيا باش يجيوني في بلاصتهم. نستنى الكل يكمل يشيح لين يولي لونه شفاف تماما وباش نتعدى للفم. دونك باش نحدد الفم نتاعي بالقلم هذايا من ماك اللي هو مش مبرد مليح وما لقيتش البريه نتاعي. دونك نتعدى للروج باش نستعمل الروج هذايا دانس وذ مي باش نستعمله بالفوشه. سعر الروج هذايا 23 اورو، سعر الكونتور 17 اورو. ديما نستعمل فوشه باش يكون لي محدد التحديد نتاعو احلى. حسيته في الكاميرا يظهر برتقالي اكثر وهو في الحقيقه غامق. توا باش نحي الليباتش نتاعي. شفتوا المكياج كيفاش يجيني نظيف. باش نرجع للباليت نتاعي واول الوان استعملتهم نحط تحت العين. نرجع بنفس التدرج. دونك هنا باش نزيد من البني الغامق وتحت لهنا على مدمع العين باش نحط من اللمع. تو باش نستعمل ماسكارا من لانكوم اسمها مسيو بيك نحط على الموش التحتانية. بتبيع الموش الفوقانيين ما يستحقوش على خاطرني عاملة موش اصطناعية. بالنسبة للماسكارا سعره 26 اورو. واخر منتج باش نستعمله هو الفيكسينغ سبراي هذايا من عند اوربان ديكاي سعره 30 اورو. باش نجي نرش على وجهي الكل باش يثبت لي المكياج نتاعي. نغمض عينيا بالطبيعه باش ما يحرقنيش. ونستناه لين يشيح. دونك هيك نكون وصلنا لاخر الفيديو. لهنا عندي مجموع المكياج اللي استعملته. زدت الرموش وزدت اللصق نتاع الرموش لهنا ما حسبتوش. دونك التكلفه نتاع المكياج باش تجي حوالي 500 يورو اللي هما اكثر من 1,500,000 ونص. تخيلوا هذا وجهي هذا يسوى اكثر من 1,500,000 دينار تونسي.
باش تعرفوا قديش السعر متاع المكياج ينجم يوصل وقديش ينجم يتكلف. وبالطبيعه راهو المنتجات اللي استعملتها هي منتجات بروفيسيونيل، منتجات محترفه، لكن ما همش اغلى منتجات موجودين في السوق. يعني فما لانكوم، فما شانيل، فما ديور، فما الماركات الفخمه اللي تلقوا عندهم المكياج اغلى برشا. وكما تشوفوا يعني استعملت باليت واحده، استعملت فوندوتان واحد. انا كي نخدم خدمتي مع كليوناتي ديما نخلط لهم، ديما نحاول ندمج لهم، نعمل لهم تدرج في الالوان بين باليتات مختلفه. دونك هذاك احسبوا تكلفه اكثر واكثر. هكا على قيا توا تعرفوا مكياج محترف قديش ينجم يتكلف لكم حسب التقريب. وانا تنحط لكم المجموع بالضبط بالضبط بالضبط، نكتبه لكم لهنا، نحسبه لكم مليح مليح على خاطر انا لهنا حاسبه هكاك وحدي من راسي. ما تنسوش نتوما تقولوا لي شنو رايكم، تعطيوني اذا كان عندكم اي اراء، قولوا لي بقديش لي بريستاسيون تاع المكياج في البلدان نتاعكم، قديش تتكلف لكم، ولا كي تجوا تشروا المكياج نتاعكم قديش يتكلف لكم، اسكو الحكايه المكياج الغالي تقلقكم ولا لا. انا ديما في فيديوهاتي نحاول ندمج، نحاول نعمل فيديوهات المكياج التكلفه نتاعو تكون خفيفه. فما فيديوهات للي بروفيسيونيل اللي يحبوا معناها يصرفوا على المكياج كيفي انا. راه فما عباد مثلا مغرومين بالمكياج، ماهمش بالحوايج، ماهمش مغرومين بالدبش والحوايج واللبسه، دونك تصرف اكثر على المكياج نتاعها من اللباس نتاعها، الثياب نتاعهم. وكل واحد وين غرامه. وفما شكون زاد يحب يستعمل كان الحاجه المذخمه وعنده الامكانيات انه يستعملها. دونك لهذاك ديما نوع نحط الحاجات الغاليه، نحط الحاجات الاسومها معناها في المتناول، ما نحبش نقول رخيصه. مازال باش نعمل لكم فيديوهات واحده اخرى، عندي فيديو قادم ان شاء الله، ما نعرفش اذا كان باش نحطه بعد ولا قبل الفيديو هذايا، فيه منتجات الاساسيه للمكياج اللي الاسعار نتاعها في متناول الجميع. ديجا انا شريتهم، مشيت قضيت شريت، شفت شنو ارخص حاجه موجوده في السوق، وحاولت اني نلم لكم معناها لو كامل نتاع مكياج، اساسيات المكياج للمبتدئين في نفس الوقت باش نعمل لكم لوك بالمنتجات هذوكم. دونك استنوني في الفيديو القادم. ما تنسوش اذا كان عاودتوا اللوك هذايا تبعثوا لي تصوركم على الانستغرام، نخلي لكم هنا الانستغرام نتاعي. ان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي. باي باي، ردوا بالكم على رواحكم.